السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه. نتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. تديوش على هذه حزامه ديال ال peignoir، بوكليت بها الشعر، يلاه دوشت، ايوا بوكليت بها الشعر. تنوريكم ان شاء الله في شي فيديو اخر الطريقة ديالها فاش هينشف نوريكم كيفاش. المهم كتبقاو هكا تدوروا عليها الشعر وتربطوها، ما تديوش على هذا الشيء هذا، ديروا بحال ما شفتوا والو. المهم ان شاء الله اليوم هنسافروا، هنمشيو لاكادير انا وزازونتي حبيبتي، ياك يا ماما؟ ها المهم نمشيو ان شاء الله. دابا فقنا، انا فقت قبل من زينة، دوشت، جمعت الدار هكا، غنقلب لي غطيت كاع هنايا الوسايد، جمعتهم في واحد البلاصة وغطيتهم، راكم عارفين على حسب الغبرة وهكا. المهم خصني نسد البيبان، ندير تحت من شي حاجة على حسب الغبرة باش ما يدخلش هكا شي حشرة ولا شي حاجة. المهم خصني نريقل الامور كاملين. الثلاجة طفيتها، خصني عاد نمسحها بالخل والماء ونخليها محلولة باش فاش نجي نلقاها نقية هي هذيك صافي. هادشي ما كاين. ومن بعد نطيح الماء والضو، راكم عارفين. حوايجي راهم هنايا في الباليزه، راهم مجموعين مقادين صافي. بقى لي هي ال sac ديال زينة هكا اللي هنهز معايا، اللي هنطلع معايا للطياره وصافي. هذا ما كان. المهم ان شاء الله بقاو معنا في هذا النهار هذا، نشوف كيدوز. ها كيفاش هيدوز مامي؟ يلا فاقت بنتي، يلا فاقت، هي يلا فاقت. امشي نوجد لها الفطور باش تفطر. انا déjà راني فاطره قبيلات، فاقت فطرت دوشت جمعت الدار وقديت الامور اللي خصهم يتقادوا هكا، فيريفيت كلشي، راكم عارفين الوراق وهكا صافي. بقى ليها ال sac ديالها اللي هنطلع معايا للطياره، خصني نجمعو نعطيها تفطر، ندوش ليها حتى هي. عرفتي كاين واحد الصهد، واحد الصهد خطير الحمد لله. المهم بقاو معنا و ما تزبيوش، نشوفوا ان شاء الله كيفاش هيدوز هذا النهار. ندخل للدوش، كنت درت هذا الماسك هذا، يكون كيبان لكم بقى فيه واحد شوية. المهم هذا اللي بقى ما غنضيعوش، غنديرو ليديا. كنت درتوه لوجهي. هذا الماسك زوين بزاف، كيعتق المواقف الصعبة. المهم شنو فيه؟ فيه الدقيق عادي، الدقيق الابيض ديال الحلوة، فيه النشا مطحون، الدقيق ديال النشا، وفيه الدقيق ديال الروز، وفيه نيدو غبرة، وفيه الودعه مطحونه، وفيه الزعفران شعره، هي شوية ديال زعفران شعره حتى هو مطحون. انا كندير النشا والروز هكا في الماكينة، وكنزيد عليهم داك شوية ديال الزعفران وكنطحنهم مزيان، كنزيد عليهم الدقيق والحليب غبرة وكنخلط كلشي. فين ما كنبغي كنهز هكا معلقه، كنديرها في الطبسيل ولا في شي قرعه بحال هكا ونخلطها بالحليب. انا كنخلطو بالحليب، تقدروا تخلطوه هي بالماء اولا بماء ورد. المهم انا كنخلطو بالحليب، عرفتي زوين زوين. وانا زدت له شوية ديال الخميره، خميره حمراء غبرة. الا كانت البشرة ديالكم ماشي حساسة، الا كانت حساسة بلاش، خليوها دوك المكونات اللي قلت لكم. المهم جربوه راه زوين بزاف. حتى الا ما عندكمش الزعفران شعره بلاش، خلطوه غير الروز والدقيق والشوفان والحليب غبرة وخلطوهم مع الحليب، راه واعر بزاف، غتشكروني. رجعت معكم، حليت شعري، شفتو كي كيجي، ولكن انايا هنايا ما حليتو دغيا، يعني باقي فازق. هانتوما كتشوفوا باقي فازق. كان عليا نديرها بالليل ونبات بها. شفتوا هاد الجهة اللي نشفات كي ولات هنايا فازق، مازال ما شدش. المهم نخليه هكا، حليتو حيتاش ما بقاش لي بزاف الوقت باش ينشف لي normal. معليش من بعد نمشطو يولي عادي. بالنسبة للبسه اللي لبست بصنداله الميكا، بس هي تيشيرت وسروال عادي، لحقيتاش كاين المود ديال الصهد. زينة ها هي حتى هي في حالي، تيشيرت ابيض وسروال كحال ياكي. المهم ما بقاش لينا بزاف الوقت، غنسبي نجمع داكشي اللي بقى هكا في الساعة وغنعيط للطاكسي باش تجيني حدا الدار. المهم نتلاقاو ان شاء الله في المطار. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue à bord, ici votre commandant de bord. Décollage dans quelques instants. Ladies and gentlemen, good afternoon, welcome aboard, this is Captain speaking, take off in one. Cabin crew, take off position, thank you. سيتم الإقلاع بعد لحظات. نرجو منكم أن تساعدونا حسيتكم مختلف. واخيرا وصلنا انا وختي. المهم وصلنا اخيرا. المهم حنا كنتسناو الكروسه. المهم حنا كنتمشاو دابا نهزو البوسيت ديالنا والباكاج ونشوفو. هاي خديجة اختي، شحال اختي نتسناو فيك. توحشتك توحشتك. عمي خليها مسكينة. شوف شوف صافي يلاه سرت كاس سرت سكر. يلاه اجي اجي عمي بخير يا غيو مرقنك. ايوا هذا عمي. هادي زيزو هادي زوزو زوزو داسرة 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 ديال بصح. المهم توصل للدار ونكمل معاكم. الله زينوش. صباح الخير صباح النور اصدقائي. المهم اليوم الغد ليه في الصباح نهبطوا عند البنات. ياكي تهبطي عند خوالاتك. خوالاتك دابا نتوما خوالاتها ياكي. ها هو جوجو جوجو خالتي. شو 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 المهم راها فايقه. شو داروا لينا؟ اشنو هادشي داروا لينا؟ فجأة جيتو عندنا داروا لينا surprise. شكرا بزاف. بعدا شوفي واش عجبك ولا لا. راه sérieux ما فيهش شي حاجة. انا بغيت الكبير. وسير ايه سير. زينة اجي اجي زينة نعطيها ديالها. شوفي انت عطاها ديالها عطاها ديالها تحلو. زينة اجي نحل ال cadeau ديالك اجي. شوف زينة زينة اجي اجي شوفي شوفي ال cadeau. واو شنو هذا؟ كتحطي فيها داكشي الشعر ديالها ملي حسنتي ليها ال bracelet ديال هذا ديال les souvenirs. المهم داكشي ديال اول كلمة قالتها. اول كلمة قالتها حلا نشوفو حلا كنت باغاها فراسك. انا واو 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 اقسم بالله وحق الله انا مخبيه السرة ديالها، مخبيه هذوك ديال راه كاينه تما، مخبيه الشعر ديالها. اول مرة حسيت عقلتي عليها راه ديالها. ها هي ديالك ماما واخا نحلها نشوفها. راها مقلقة بعدا الكاسك ديالك راه هزات وبدلات ومسكين. هانيه زينة دير لي بات. البنات شكرا بزاف. I love you. مشات حطاتها وزادت. فين ما شتي هادي؟ غنحط لك فيها الشعر ديالك. عقلتي فاش حسيت لك غنحط لك فيها الشعر ديالك، غنحط لك فيها الصورة، غنحط ولكن كل واحد مكتوب فيها شنو غتحطي فيها. What the fuck is السرة؟ كنت نقول ابوض ابوض. واش بصح؟ واش مخبيها؟ مخبيها. كيفاش؟ دوك l'échographie فاش يلا اول خطره عرفت بلي حامله، فاش عرفتها واش بنت. المهم داكشي ديالها كامل كان محتفظة به. هيتا هيتا. عرفتي حيتاش دابا راه هيك دايرهم غير في ميكات ومخبياهم في الباليزه، دابا نحطهم في هادي فاش ان شاء الله فاش نقد ليها بيتها ندير لها هادي هكا فوق. شكرا. وحليها بغيتي نحلوها ولكن حسب ديال الشيء نشوفوا. شوفي والله الا واعرة، احسن هديه هي هادي ياك بنتي. هتفرح بها عرفتي بزاف فاش تكبر ان شاء الله. داكشي ما بغيناش عندك تضربيها، داكشي ما بغيناش يمشي. Voilà شنو فيها mes premiers pas et premières choses. هذا لقيناهم هنايا، عندنا شي وحدين نحطوهم هنايا. Mes premiers mots، شنو اول كلمة قالتها؟ بابا بالرجوله. بابا بابا. شنو هادي؟ هادي السكت ديالها الاولى عندي باقي محتفظة بها. السنة مازال ما حيدتهاش. Mes cheveux عندي محتفظة بهم. وهادي bracelet de naissance عندي كاملة كاين. زوينة التذكر. وهنايا نديري شي حاجة هكا souvenir، شي حاجة. شكرا thank you. يلا سيري شوفي ال cadeau ديالك. والله الا هاد le geste هذا عندي بالدنيا وما فيها. شكرا بزاف وحق الله فرحتوني، ان شاء الله يفرحكم. امين يا خواتي. شتي شكون اللي عنده خواتات زوينات؟ حنا حلوات بحالي حتى واحد. نخليكم ليا واحد جوج ثلاثة. هاد الشخص الفلاش. كيفاش عرفتي بلي عجبتني هادي؟ شتي نعم. شكرا. كتجبدي نعم. سنينه بغات نهزها جدي بحال هكا. نعم اجي شوفوا ماما، اجي شوفوا. زوينة واعرة زوينة زوينة. شكرا يا البنات.